يبارك فيك الغزال. انا كنتواجد اليوم في Caftan Mazagan باش نتقرب من الحباب، نتلاقاو مع الجمهور، نشطو معاهم، ندوزو ليلة زوينة ان شاء الله. وانا كنت متشوق نتلاقى مع الناس الجديدة والناس ديال كازا، الرباط، كاع النواحي. c'est خديت رجعت شوية اللور. هاد الوقت داز عليا العام اللي قبل كان شوية صعيب، donc خديت ال souffle، assez de souffle، باش ان شاء الله دابا نبدا هاد العام 2023 بحويجات جداد. كنظن انني مستعد وموجد مفاجات، منهم المفاجاة الاولى اللي غتخرج ان شاء الله نهار 27 جونفي، اللي خدمت عليها، و نشكر كاع الناس اللي وقفوا باش خدمنا على واحد العمل اللي نتمنى يكون زوين حيتاش جاي من القلب وفيه افكار جداد. donc voilà، هذا هو اول مشروع، ومن بعد مازال الخير ان شاء الله. مرة كتحمل رساله، مرة زعما كنغني داكشي اللي كيعيشو اي واحد، ولكن c'est vrai que dernièrement وليت كنحاول، surtout ملي كندير كليب كنبغي تكون فيه رساله. effectivement هاد الاغنية الاخرى اللي غتخرج ان شاء الله فيها رسالة اللي نتمنى يفهموها الناس. انا حاولت ندوزها بطريقتي الخاصة بالغناء، mais رسالة اللي مهمة جدا. ملي غتشوفوا الكليب غتفهموا علاش كنهضر. والحمد لله، كنحمد الله بزاف، فرحه كبيرة ملي عرفنا بانها تشافات. كانت كما قلت لك سنة صعيبة بزاف، فقدت الاخ والصديق mais كتقبلها بان ربي بغاة، والحمد لله، كنقولوا ديما الحمد لله. كانت مورا المرض ديال اليانا ربي كيمتحنا، الحمد لله دابا تشافات. غنبداو عام جديد ان شاء الله، شريف ديما في قلبي و الله يرحمه. كنوعدهم بان يعذروني الا غبرت عليهم شوية، بان هذا العام غنحاول نرجع ونعطي كاع اللي في جهدي. hommage لخويا الله يرحمه، و hommage لإليانا، واخا ان شاء الله دابا غتكون بجنبي اللي تشافات. تسناو الجديد، غادي نحط بزاف ديال الجديد ان شاء الله. انا مستعد، الله يحفظك.